دائما في مواكبتها لمهازل جماعة أحفير، مواطنة ترمي بالأزبال وسط مقر جماعة أحفير بعدما عجز المجلس البلدي عن احتواء الوضع، فحضور الشرطة لمعاينة الحادثة. الموظفين بالجماعة وقفوا العمل ديالهم منددين بما وصفوه بالاستهتار والتطاول المواطنين للجماعة. فالأسئلة مطروحة الآن، شكون اللي فيه العيب؟ واش المواطن اللي جا يرمي الأوساخ ديالو بعدما عرفت الأزقة ديال المدينة فضائح مدوية أزبال، ولا الدور ديال المجموعة أو الجماعة ديال أحفير اللي ما قدتش تسلك الوضع ديال الأزبال، وهو الآن المواطن يرمي بأزباله وسط الجماعة. نترككم مع هذه الصور وسنعود إليكم في فيديوهات لاحقة وردود فعل الجمعيات المدنية والساكنة ديال المدينة. أحفير أفرس هذا الصباح اليوم هنا بمدينة أحفير حي البام، الواقعة اللي وقعت بمقر بلدية أحفير واللي إحدى المواطنات مشات دات الزبل ديال المدينة وحطات لهم في المقر. فمعنا السيدة أختي، السلام عليكم. وعليكم السلام. أختي قدمي لنا الاسم ديالك. أنا نهاري سهام. أختي نهاري أحفير، عايشة في فرنسا. جيت باش نفوت ال vacances ديالي هنايا. هذه درك البارح، هذه كاع السيمانة وأنا ملي جيت وأنا في هاد الزبل. البارح ما بين الصباح و 12 ولات مزبلة هنايا، وانا فيا الضيقه. سيدي اختي نشوفوا هاد، زيدي نشوفوا هاد المزبله يعني وبقات لي وحده ها هي. عييت ما نهضر، مشيت البارح عند الزردالي قال لي غدا الصباح يكون الزبل محيد منا. عييت ما نتسنى 7 8 9 10 10 ونص مشيت رميت الزبل. كيقول له حنايا، انا نقول لك هنا في فرنسا هكا يديروا، يمشيو ils sont pas contents، نقولها بان تلفت لي العربية، ils sont pas contents يمشيو للبلديه ويرميو حتى يجيو يجمعوه. J'ai fait pareil ونتحمل هذه المسؤولية لحقاش كرهنا البارح ما نقدروش نقعدوا هنايا. مصلى هذه مصلى مصلى بقات لنا 15 يوم نصلوا فيها العيد. السلام عليكم. وعليكم السلام. بقات لنا 15 يوم نصليو في هذه المصلى هذه حتى تبقى نص نهار ويجيو ينقيوها. شو راك شو غادي تشوفوا المزبله اللي وقعت من دابا شهر بحال تلقات. انا باغي داير الزروطه تما وباغي ندير العيب تاع الناس. الناس تجي من ال collège من l'hôpital تحت، جاو من جامعه العواطف، جاو كيرموا هنا الوسخ، يعني ولات مطرح ديال النفايات. ماشي وسخ، راه واحد شوف راه. زيدي اختي وري لنا هاد الاوساخ هادي. وسايد داروا سكرات لهم تينيه، جابوهم هنايا وماهم. علاش راني ديتهم خويت باش يعرفوا واش راه كاين، ما جبتهمش في داري، الناس جابوهم حطوهم هنايا. شوف ما واحد ولد مانيش عارفه ساكن ربيع ديال القناين جابوه. شوف اخويا فضيح. نعم جابوه من الشارع، من الشارع. ها هو فين يعني هات اختي غير باش نفهموا المواطن. يعني المنزل بعيد تقريبا 10 ديال الامتار، الريحة على ما رانا نشوفوا حنا بدينا جالسين هنا وما قدينالهاش. ما قديناش. انا انت يا مريضه والله ما قديت، كتعاني بمرض الربو ياك؟ واه عندي الضيقه، الربو والضيقه. ونطيح هنايا شكون يديني؟ شكون غادي يديها فيا؟ حتى واحد. ودرت العملية انا اساس باش نجي نريح ونشم هوا نقي، صدقنا في فضيحة. غير بالنسبة اختي عييت ما نهضر، انا نحضي واحد جوج، جيت دابست مع واحد جوج ثلاثة اربعة، واش انا خصني نبقى ندير الكاميرا هنا ونعسس على عباد الله؟ جوج تاع الليل والله العظيم الا جوج وانا واقفين هنا زوج تاع الليل والله العظيم الا رافد العصا ويجيو هنا ويسبوني ويمشيو. راه يسبوني يقول لك هضر مع البلدية. البوليس كانوا حاضرين، البوليس حضروا معنا هنا البارح كانت 11 تاع الليل، جاو لهنا قال لك واش تاع الجوقه، وحكيت لهم وشافوا بعينيهم، قال لك حنا خاطينا روحوا للبلديه. روحوا للبلديه. هذا البوليس قال لكم روحوا للبلديه. البوليس قال لهم، وهي فعلا هذا الدور ديال البلدية. ولا العظيم قال لي روحي للبلديه، مشيت عند الرئيس قال لي لا ماشي انا، روحي للبشويه. هذا الرئيس ديال المجلس البلدي الزردالي قال لي روحي، انا مشيت عنده حتى للدار. عاودي لنا اختي واش قال لك الزردالي؟ مشيت للدار ما سبتوش، سبتو في دار امو ونمشي نتحمل المسؤولية. قال لي ماشي حنايا البشويه، يعني المركوره البشويه ماشي انا داخل بالرباط. قلت له اجي تشوف معايا واش راه واقع، قال لي ما نمشيش انا عاد خالط هذاك. البشويه هي اللي تحمل المسؤوليه، ماشي حنايا. انا ماذا بيا تمشي تشكي للبشويه. قال لي الصباح بصح على هذا الزبل الصباح يكون مجموع. ولا دابا راه مازال غير هو. شحال راها الساعة؟ 12. راه 12 دابا. جابوا البوادة من بلاصة اخرى وحطوهم في المصلى. واخا. هذه راها المصلى، ماشي الزبالة. كلمة حتى هنا راه الناس جيراني، الدار ديالي هي. نشكرك على حسن المتابعة. إذا أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والتعليق، ولكي يصلك كل جديد اشترك الآن.